طلعنا الحافلة، داروا لنا scan ديال ال badge وخداو لنا les passeports. ني سكانيو ال badge ديال جميع الحجاج اللي راكبين في الحافله، ومن بعد جاو خداو لنا les passeports ويخليوهم عندهم حتى نكونوا غادي نرجعوا ان شاء الله للمغرب، عاد يعطيوهم لنا. لا، عاد التوقيت ديال المغرب وديال حنا عندنا دابا 9 القسم وما عندنا. ال bagage وصل، دابا كيديروه في ال car باش يديوه معانا ان شاء الله في l'hôtel. Les autres اليوم.